هاي واضح، أنا اسمي تالين وعمري 8. راحة ليليان نمرة وليليان نمرة وماجي بغصن ودانييلا رحمة. بدور للموت لأنه كنت قوية فيه. بحب صير actrice ودكتورة أطفال، يعني une docteur. إنه كيف بدنا نعمل الديكور يعني مثل خلود كتير تعبت فيه لوجهي، وكيف بدنا نضلنا نعيد 200,000 مرة ونتعب فيه للتمثيل. قالوا إنه كيف بدك كيف عم تمثلي هيك دور، وكيف عم تقدري تقولي هالكلمات. بس قلت لهم أنا إنه أنا ما بقولهم الحقيقة، مجبورة أقولهم بالدور يعني، لأنه دوري هيك، ما في يقول ما بدي أعمل الدور لأنه فيهم هالكلمات يعني. وأصلاً بيعرف جيزو إنه أنا ما عم بقول هالكلمات عن أنجاد. تصيري مشهورة وإنه يتصوروا معك العالم وإنه ننشهر وهيك بحب أنا.